السلام عليكم خوتي وخواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. اليوم جبنا لكم واحد جوج اراضي جداد. كاينه هاد الارض هادي وهاد الارض اللي شاده عليها. حنا كنتواجدوا بدوار ايت حميدان، جماعة علال المصدر، الخميسات. كما كتشوفوا اخوتي، هاد الارض هادي جات عندها الطريق هادي اللي فيها 6 مترو. حنا عند الطريق 6 مترو في ال cadastre، وتقريبا كتبعد على الكودرون بواحد 500 متر من هنا. طريق الكودرون، الكودرون هو داك اللي هابط لهاد الجي كيدي الخميسات. من هنا للخميسات كاينه تقريبا 8 ديال الكيلومتر. الارض الاولى عندنا هي هذه اللي فيها 6 الخدامة و900 متر، يعني 7000 قل 100 متر. الارض كما كتشوفوا هي هذه، الحد ديالها من عند هاد الشبكة هذه، من هنا من الطريق لعند الشبكة وغادا طالعه حتى الفوق، والحد ديالها من الجهة الاخرى عند هذيك البصيله راه هي على حد البير ومشات طلعت حتى الفوق. كما قلت لكم، هاد الاراضي بجوج كل ارض في سميت مولاها. كاين هاد الارض هادي رقم 1 وكاين هذيك الارض رقم 2. هذيك سميت مولاها محفظة، وهذه سميت مولاها واحد اخر ومحفظه. بالنسبة للضوء كتوفر على الكهرباء، والماء ديال l'ONEP دايز من قدامها. الارض هي هذه اخوتي الاولى، هي هذه، هذا طالع حتى للفوق، وانا غادي ندوز ان شاء الله باش نشارك معكم الارض الثانية. والارض الثانية اخوتي كما كتشوفوا هي هذه، راه فيها البير وغادا طالع حتى لعند داك الشجر ديال الزيتون لهيه، وداخله واحد شوية لهيه وطالعه للفوق. هاد الارض هذه المساحة ديالها 6800 متر، يعني 7 الخدامة قل 200 متر. كما قلت لكم اخوتي للتذكير، الكهرباء هو هذا، والطريق هي هذه. في الوراق راه فيها 6 متر، من هنا للقدرون كاينه 500 متر. هذه الارض الثانية كتوفر على بعض اشجار ديال الزيتون كما كتشوفوا، والبير فيها البير وخلاص. الماء ديال l'ONEP راه دايز من هنا، راه دايز من هنا وطالع مع الطريق لعند الناس الفوق. كما قلت لكم هاد جوج اراضي اخوتي جاو حدا حدا، اللي بغى يشريهم بجوج في دقه راه ممكن، المهم كل وحده ومولاها. عندنا 6800 متر وعندنا 6900 متر. كما قلت لكم اخوتي الارض الاولى هي هذه، انا غادي طالع مع الحد ديالها اللي هو هذا. مشات غادا حتى للفوق ولهيها راه على الكرياج. هذه هي الارض الاولى. بالنسبة اخوتي المعلومات على الاوراق راه نعاود نذكركم، راه محافظة يعني titre foncier. هاد الاراضي راهم محفظين في اسماء ديال مواليهم. هاد الارض في سميت مولاها يعني شخص واحد، وهاد الارض هادي في سميت مولاها شخص واحد. خوتي كما قلت لكم هما هادو كل وحده بوحدها، مع الامكانية اللي بغى ياخذهم بجوج راه غياخذهم. بالنسبة للثمن، الارض رقم 1 كيطلب فيها مولاها 22 مليون وقابله للتفاوض، والارض رقم 2 كيطلب مولاها فيها 23 مليون وقابله للتفاوض. واللي بغى اللي مهتم اخوتي يتصل بيا، غنخلي لكم رقم الهاتف على الشاشة اولا في اول التعليق. ومرحبا بكم والف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.